السلام عليكم. فيديو جديد، نهار جديد كالعادة مع اختكم حليمه. اليوم جيت بغيت معكم cuisine اللي شريت جديده. قولوا لي ما شاء الله تبارك الرحمن. ها انتم يا اختي، ولكن راه ما شريتها. انتم قرب الكاميرا لهنا، ها انتم شوفوا الفران. رحمه الله صوته مسكين، مشى ليه المخ. واليوم الجمعة دايرين كسكسو، هانتوما كيف كتشوفوا. وهذا بغيت نوريكم واحد الطريقة البنات، نتمنى راه الاغلبية يكونوا كيديروها. الا بغيت تحلي الكوكوت قرب، الا بغيت تحلي الكوكوت حاولي انك ديري شيفون بحال هكا على الكوكوت باش ما يطيرش بخار ولا شي حاجه، صيد ولا شي حاجه. شتيها دابا فاضت، باش ما يطيرش داك. فهمتوني؟ نحاول نشد بشي حاجه، نشد بهادي. شفتوا؟ كتنفس، ما كتعمر فيها لا حتى شي حاجه، ما كتعمر. هانتوما كنفسها شوية بشويه. هانتوما ملي تنفسات كوكوت، هانتوما شفتوا ما كاين لا تشاش ولا حتى شي حاجة. هاد الطريقة كتحمي ليا البوطه، كتحمي ال potager، الجليج، الرخام، يعني باش ما كيطيحش فيه داك سميتو. هانتوما شفتوا؟ وغنوريكم الفران كيفاش داير من الداخل. هانتوما واحد الكاميرا عنده هنايا بلاصة فين كنطيب الخبز وداكشي، والشوايه عنده الشوايه بالضو وكيشعل بالضو. هانتوما شفتوا؟ هذا خديته من عند جمال ولد العظم، كاين سوق السبت. هذه بلاصة البوطه، طاحت هذه. بنوريكم بلاصة البوطه. هذه بلاصة البوطه، هذه كنركبوها، هذه كنركبوها هنا باش كتحمي لينا السخونيه، الحرارة، السوارت، باش هاد السوارت باش كنحلوا ليه الغاز. هنا بلاصة البوطه، وهنايا عاوتاني هنا فين كديري المقلايات، كديري الطاوه ديال الفران، الشوايه. المهم انا خاشيه فيها هادشي. المهم واحد المتتبعه عيطت ليا في الخاص، قالت لي شاركي معانا انا الفران، انا شاركته معاك. المهم كي قلت لك ها الفران رحمه الله، وهاد العجانه غنعطيها اختي لمرت ولدي، تستاهلها حيت هما بجوج، غنعطيها ليها. وانا راه جايبه اختي راه عجانه. ها انتم يا اختي شوفوا كي دايرة. ها انتم خديتها ديال 12 ايترو، هانتوما شوفوا. المهم غادي نحلها وغنشاركها معكم، سمحوا لي ولكن غنهزها ماشي مشكل. هانتوما اختي راه طلبتو وما خسرش ليا الخاطر وشريها ليا، الله يحفظو. اي بسم الله. المهم هي هذه راه فكيتها من الكرطونه، فيها هذا ديال الكريمة، هذا ديال العجينة، وهذا البنات انا مازال ما عمرني عندي في الاخرى، ما عمرني خدمت به صراحة، باقي ما عرفتش اش كيصلح. الا كنتو البنات جاوبوني في ال commentaire وقولوا لي هذا لاش كيصلح، اشنو نصايب به، حيت راه دازت العجينة الاولى والعجينه الثانية وهاد الثالثة باقي ما عارفاش لاش كيصلح، ما خدمتش به صراحة. المهم تقولوا لي. وهذا ما كان، وهذا ديال سميتو هذا خلاص عارفه، ديال الكريمة، ديال الكيكه، ديال وهذا ديال الجنوبي، الخبز المسمن. المهم قريشلات كيف تقولوا ليهم، يعني هذا عرفت، هذا خلاص هادو هما اللي كنستعمل بزاف. وهذا ما عمرني كيف قلت لكم ما عمرني استعملته. تبارك الله ما شاء الله البانيو راه كبير. الحلم ديالي كنت كنقول نشري عجانه. هذه البنات ما عرفتش بشحال جابها ليا من الدار، المهم تنسولو ونرد عليكم ان شاء الله. وعندها هذا ديالها صافي، هي هذه هادشي اللي عطا الله. المهم راه حنا اليوم الجمعة دايرين كسكسو. ها هو بقيت خديت هادو من بيم، نسيت ما وريتهمش ليكم، خديتهم من بيم صراحة عجبوني. الكبار خديت درت فيهم السنيده والسكر، وهادو الصغار خديت درت فيهم القهوة واتاي، وهادو خديت درت فيهم الزعتر وحبوب الشيا. هاني صراحة عجبوني ديال الزاج، لقيت هادشي زوين عجبني خديته. وهادي خديتها من كازا ديال الكيك، خديتها من كازا عجباتني، خديتها ب50 درهم صراحة زوينة بزاف. صافي هادشي اللي عطا الله. يلا خليكم نديكم معايا البيت ان شاء الله باش تشوفوا العروض اللي كاينه نهار الجمعة، نشاركها معكم ونشارك معكم اشنو خديت من بيت. يلا معايا.